السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير مرتاحين. رمضان كريم، كل عام وانتم حيين بخير ان شاء الله. انا وماريا غبنا على اليوتيوب واليوم قررنا باش نرجعوا. Okay. ماميتي، وش راح نبداو اليوم؟ وش راح نديرو اليوم؟ تاني رمضان. البارح اول رمضان ما انا وماريا ما طيبناش، طيبت امي كلش، هذيك ما صورناش. اليوم راح نرجعوا انا وماريا للكوزينه تاعنا، نبداو كل يوم نديرو لكم recette، ولا لكن كنا قادرين نديرو deux recettes حتى نفض رمضان ان شاء الله. اليوم واش راح نبداو؟ راح نديرو كريات الدجاج مع champignons و sauce بيضاء، sauce blanche ب les champignons مع كريات الدجاج. واش راح نحتاجو في الوصفة تاعنا اليوم؟ مقادير صغيرة خلاه، normalement تكون كاينه في كل دار، surtout في رمضان. Bon، واش راح نبداو؟ بسم الله. نسحقو نص صدر تاع دجاج، نسحقو 3 ولا 4 سنينات توم، ال champignons، راس بصل، la chapelure. La chapelure انا نديرو في الدار ما نشريهش، نيبس الخبز ونحمصو ونرحيه bien ونحطو في ال congélateur، كل ما نسحق نجبد منه. العظم اللي نحيناه من نص صدر تاع الدجاج aussi باش نديرو نقلي به la sauce بيضاء، la crème fraîche، pardon، la crème liquide، كريمة الطبخ، ومعدنوس bien sûr باش نزينو بها في الاخر. وتوابل باش نحتاجو: كركم، فلفل اكحل، وملح. نبداو بسم الله. وما ننساش مارغرين، انا نستعمل هذه مارغرين ديما ملاحة بنينه وال goût تمد goût يهبل في الماكلة. ولا واش راح نبداو؟ نبداو نحطو في l'hachoir، نحطو نص تاع الصدر تاعي، نحط معاه البصل، راس البصل. البصل اختياري، مش اختياري، معناتها ما يتحطش خلا. انا نحب ندير راس كامل بصل، اللي تحب دير نص، اللي تحب دير ربع، نتوما وال goût اللي تحبوه. الثوم درت 4 سنينات متوسطين. نرحيهم، نحطهم في l'hachoir، نرحيهم، ومن بعد نزيد لهم la chapelure، العظمة البيضاء، ونعاود نرحيها. بعد ما رحيت البصل والثوم مع الصدر، نزيدو la chapelure، مغرف ونص chapelure، ونزيدو العظمة. هاي ماما كسراها بالعقل. Voilà، صحيتي. ونزيدو نعاودو نرحيوهم، نزيدو نعاودو نخلطوهم مليح حتى يترحاو ويتجانسوا الكل مع بعضاهم. من قبل ما نزيد نرحيهم نزيدو الكركم، مغرف كركم، مغرف مش معمرة مليح الحماء فلفل اسود، ومغرف ملح، ونعاودو نرحيوهم مع بعضهم كاملين. Voilà، بعد ما رحينا كلش مع بعضاه وتخلطوا مليح المكونات في بعضهم، راح نديرهم كعابر، نديرهم نكورهم كويرات صغيرين ونعاودو نرجعو. Voilà، بعد ما درتهم les boules هذوما، كعبرتهم كيما هكا وحطيتهم. دركا نجي نحط مغرف، حطيت مغرف زبدة مع زوج مغارف زيت، ونحط نقلي فيهم les boules هذوكا. احكمي ماما هذه. Okay. Voilà، انا نحب نديرهم هكا، mais تقدروا تديروهم في نص la chapelure ولا في نص la farine. انا نحب نقليهم هكا directement. Voilà، هاني تاعي خلاص. Voilà، ما يلصقوا ما صرالهم والو، هاني نخرج فيهم هكاك. Donc تقدروا ديروهم بلا ما نديروا la chapelure، بلا ما نديروهم، بلا ما نرمدوهم في la chapelure ولا في la farine، نقدروا نقليوهم directement. ما لصقوليش، ما نفعهم، خلاو facilement. انا نحيهم ونكمل ندير la sauce. Voilà، بعد ما نحيت les boules تاعي، حطيت البصل، حطيت نص راس بصل، حطيت العظم هذوك اللي نحيتهم من الزر، وراح نزيد نحط les champignons. حطي ماما les champignons ونخليهم يتقلاو مليح. حركي ماما مليح. نزيدو لهم مغرف صغيرة ملح ونص مغرف فلفل اكحل ونص مغرف كركم. فلفل الاكحل، الملح والكركم، ونخليهم يتقلاو مليح. بعد ما تقلاو مليح نمرقهم بربع كاس ماء، كاس صغيرة، فنجان، مولي فنجان. Voilà، هاي خطره خلاص. نخليوه حتى 30. بعد ما تقلاو مليح نمرقهم بربع كاس ماء، كاس صغيره، فنجان، مولي فنجان. voilà ها فترة خلاص، نخليوه حتى 30. voilà بعد ما تقلع ال champignons والبصل تاعي ومرقتهم، هاي تلبات la sauce، نزيدو لها la crème liquide، واحد الكاس، قيمة كاس crème liquide. crème liquide. voilà نحركوها كيما هكا. voilà نزيدو لها les boules تاعي. بنينة. voilà نزيدوهم، نخليهم يغليو معاها شوية هكا حتى يتشربوا. 5 دقايق يطيبوها. 5 دقايق ونزيدو نحطو لهم fromage râpé ونزيدو نخليهم يغليو واحد 2 ولا 3 دقايق حتى يتشربوا هذيك la sauce ونطفيو عليها. voilà هادي بعد ما طابت نزيدو نحطو لها شوية fromage râpé yum yum. و la recette تاعنا واجدة. voilà هذا الطبق النهائي. voilà نزيد نحطو كامل les champignons هادو اللي نقصتهم juste باش نديكورو بيهم. voilà شوية معدنوس. et voilà شهيتكم في الجنة ان شاء الله، ان شاء الله تجربوها.